سلام سلام، مرحبا بكم معايا في هاد la vidéo. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مبروك العواشر، ان شاء الله تدخل لكم بالصحة والسلامة. المهم، انا هاد الايامات مبرزطه شوية مع كنوجدوا نتحولوا، ووصلوني شي لعيبات ديال بنتي وبغيت نوريهم لكم تقدروا تستافدوا منهم. وصلتني هادي، انا يلا غادا نحلها معاكم. هادي baby food processor، هادي كتصوب الماكلة ديال الدراري الصغار، ما تحتاجيش تبقاي قوة المقالي والمعالق اللي بحالي معكازه غتحتاجها. هيا كتجي بحال هكا. المهم راه كاين بزاف les marques، تقدروا تاخذوا اي marque اي حاجة، كاين الغالي كاين الرخيص اللي بغيتو على حسب المستطاع، mais كتعاون بزاف. هادشي باش مزيانه صاحبتك تولد قبل منك، dédicace سهام. Bon انا جبده. Bon هي على حسب شنو فيها كتقدري طيبي على البخار وكتطحن لك الماكلة ولا كتقطعها. و par exemple وجدتي الماكلة ودرتيها في الفريكو كتقدري تذوبيها فيها. Et voilà، نحل هادشي هادي ما عرفتش شنو هي. ناري شكون كيكره حل الميكات بحالي؟ كنكره شي حاجة فيها الميكات. هاد اللعيبة هادي هنا. هنا فين كدير je pense الماء. انا راني غير كنتخيل. هنا فين كيدار الماء كتصب بحال هكا، وهادي هنا واقيلا هنا هنا ديال la vapeur اللي كتبان لكم. وهنايا الا بغيتيها تطحن ليك ولا تقطع ولا داكشي، هنا كتبين لك شنو الحوايج شحال من minute. هنا الدجاج، هنا شنو هذا، خيزو، تفاح، بروكولي، المهم اي حاجة. وهذه كتجي هنا فهمتي. كتحل هكا، شوف هادشي كيفاش كيتحل. هنا كدير الخضرة ديالك، هذيك ديك اللعيبة ديال اللي كتقطع. C'est bon. Je pense هادي بحال spatule ملي كتبغي تحيدي داكشي. وعطاوني حتى مع هذا ديال الروز ولا الباستا ولا نشوف حتى هذا قال لك free. كيجي بحال هكا. وخديت واحد الحاجة حتى هي قالتها لي صاحبتي سهام. Déjà انا خديت وحده من هاد المعالق. هاد المعالق vraiment زوينين، باش زوينين تقدر حنا تبان لنا معلقه، ولكن شنو فيها فاش كتكون الماكلة سخونة بزاف كتبدل la couleur ديال المعلقة باش ما تعطيش الوليد ولا البنية ديالك الماكلة سخونة. صراحة زوينة، وباش عجبتني حتى طويلة كتقدري سميتو كتقدري تحكمي فيها، واخا le bébé ديالك يشدها من هنايا ولا من هنايا، المهم انت كتقدري تبقاي تحكمي فيها، ومن حتى الوليد كيتعلم يشد. وهذا زويونه وصغيوره على قد الفم ديالهم. انا déjà بديت لبنتي الماكلة دابا 3 jours، عطيتها l'avocat 3 jours، كنعطيها غير شوية باش كتذوق داكشي وشوية الماء. المهم الا بغيتو تشوفوا داكشي en détail، انا ما كنحطش بزاف في يوتيوب، كنحط les stories وهذا في انستغرام. الا بغيتو تتابعوني اجيو مرحبا بكم وتشوفوا شنو كندير لبنتي، تشوفوا شنو كنطيب انا مثلا في نهاري. وانا غنبقى نشارك شوية معكم في يوتيوب، غير كنعكس شوية. والمهم شنو اخر، مرحبا بكم عندي في la page ديالي ديال انستغرام Soft Days by ايمان. انا غنخليها لكم لتحت في commentaire ولا في la barre de description. وصافي، هذا هو الفيديو ديال اليوم. Bye bye.